كيفكم صبايا؟ عجينة البيتزا بيلزمنا كاستين مي دافية، معلقتين خميرة، معلقتين سكر، وبيض عدد 2، وكيلو طحين، ورشة ملح. نعجنها منيح، فيكن تعجنوها عايديكن كمان بيصير. صارت عنا هلا هون عجينة جاهزة. الحشو والصوص زيت، بضيف لها بصلة وكاسة بندورة مبروشة، زعتر، أورجانو، معلقة دبس، وبهارات مشكلة، وبضيف لها كاسة مي لحتى تسمك، تصير سميكة بهالشكل هذا. هون أنا فردت العجينة وحطيتها بالصينية تبعت البيتزا. بحط الصوص أول شي، بعدين بضيف الجبنة المبروشة موزاريلا طبعا، طماطم، زيتون أسود، فلفلة ملونة، فطر مقطع، فيكن شو ما بدكم تضيفوا له. ضفت أنا هون كمان ذرة. هاي الشكل النهائي. في نوع تاني كمان بحشي الأطراف جبنة موزاريلا، بلفها بهالشكل هاد. طبعا بعدين نضيف الصوص جبنة الموزاريلا وجبنة الموزاريلا القطع والفطر والفلفلة الملونة والذرة عندي هون. هاي عندي هون صارت جاهزة. في نوع تاني كمان سويته أنا، ضفت له هون مرتديلا، وانتو فيكن تضيفوا له أي نوع من اللحوم، قطع دجاج أو أي شي.